بشاير اللي في الصورة دي اتصلت باخو جوزها وقالت له في التليفون: الحقني، اخوك في اوضة النوم عمال يصرخ وانا مش عارفة اعمل ايه. واللي حصل بعدها بدقايق ان اخو جوزها وصل قدام البيت عندها وهو راكب توك توك، وقال للتوك توك ده يستناه ودخل جوه البيت عشان يشوف اخوه. وساعتها لقى اخوه فعلا عمال يصرخ ويتلوى على السرير وبيقول له: الحقني يا اخويا، وكان باين في عينيه كلام كتير قوي عايز يقوله. واللي حصل وقتها ان في خلال دقايق قليله كانوا شايلين الراجل وطالعين بيه من البيت وحطوه في التوك توك اللي اخوه جه فيه وكان واقف مستني، وطلعوا بيه فورا على اقرب مستشفى. لكن للاسف بعد ما الدكاتره هناك في قسم الطوارئ كشفوا عليه اكدوا ان الراجل ده خلاص الله يرحمه. لكن ده ما منعش ان السر اللي وراه يتكشف، وكل الكلام اللي الراجل ده كان عايز يقوله اتعرف، وانا هقولك عليه دلوقتي. وخلي بالك، انا متاكد ان الغلطه اللي الراجل ده عملها ووصلته للنهايه دي في كتير من اللي بيسمعوني دلوقتي عملوها وهم مش قاصدين ولا عارفين انها غلطة اصلا. فصل على النبي كده وخليك معايا عشان تعرف اللي حصل بالظبط وما يتكررش مع اي حد فينا. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حلقة النهاردة أحداثها بتدور يوم الخميس الموافق 8/2/2024، ومكان الأحداث هي قرية اسمها قرية الودي، ودي قرية تبع المركز الصف في أقصى جنوب محافظة الجيزة. ويلا بينا ندخل على الشخصيات. الشخصية الأولى والرئيسية معانا النهاردة هتكون هي السيدة اللي في الصورة، واسمها بشاير. وبشاير دي تبقى سيدة في آخر العشرينات مقيمة في بيتها الموجود في قرية الودي تبع المركز الصف ومحافظة الجيزة. بشاير كمان تبقى سيدة متجوزة من 11 سنة تقريبا، وعايشة في البيت ده مع جوزها وولادها التلاتة. والمفروض ان البيت ده يبقى بيت عيلة مكون من دورين. الدور الاول منهم عايشة فيه بشاير مع جوزها وولادها، والدور التاني عايش فيه اخو جوزها اللي فيه بعض المصادر بتقول ان اخوه الكبير، وفي بعض المصادر بتقول ان هو اخوه الصغير. بس عموما النقطة دي مش هتفرق معانا كتير، المهم ان اخوه خلاص. طيب كده احنا عرفنا الشخصية الاولى اللي هي بشاير. مين بقى الشخصية التانية؟ الشخصية التانية معانا النهاردة هيكون هو واحد اسمه كامل. وكامل ده يبقى راجل مقيم في نفس القرية اللي هي قرية الودي تبع المركز الصف ومحافظة الجيزة، ويبقى هو نفسه جوز الشخصية الأولى اللي هي بشاير. وطبعا مقيم معاها هي وولاده التلاتة في نفس البيت في الدور الأول، وحياتهم كانت هادية جدا. والراجل معروف في قريته إنه راجل طيب وحنين، وإنه دايما بيمد إيده لأي حد محتاج مساعدته. وكفاية وصف في الشخصيات لحد كده بقى، وتعالوا نشوف اللي حصل. احنا قلنا ان الكارثة حصلت يوم الخميس الموافق 8/2/2024، بس خلي بالك الكارثة دي بدأت قبل اليوم ده بسنتين تقريبا. في الوقت ده كامل اللي هو جوز بشاير سافر مع اخوه اللي اسمه احمد اللي ساكن في الدور التاني عشان يشتغلوا في المملكة العربية السعودية، وتقريبا كانوا شغالين هناك في شركة خاصة بمجال المقاولات والبناء. وفي الفترة دي كانت بشاير بتطمن على جوزها عن طريق انها بتتصل بيه كل يوم تقريبا. وفي الوقت اللي كان جوزها كامل ما بيردش فيه على اتصالها لأي سبب، كانت بتقوم متصلة على اخوه اللي هو احمد عشان تطمن على جوزها. ودي بقى كانت هي بداية اللعنة. بعد 5 شهور تقريبا من سفر كامل واحمد للسعودية والعمل فيها، جه الوقت اللي المفروض انهم خلاص هينزلوا اجازة لبلدهم، والمفروض ان هما الاتنين كانوا هينزلوا مع بعض في نفس الوقت. لكن وقتها كامل اللي هو جوز بشاير اتفاجئ ان اخوه احمد بيقول له انه مش هيعرف ينزل معاه دلوقت، وان في عنده اشغال في السعودية لازم يخلصها قبل ما ينزل. واقنعه وقتها انه ينزل اجازته هو في مصر وما يشغلش دماغه بيه، وعلى ما يخلص اجازته ويرجع هيكون هو خلص الاشغال اللي وراه في السعودية، وبعدها يبقى ينزل هو اجازته وقتها براحته. وفعلا ده هو اللي حصل وقتها. كامل نزل اجازته عادي جدا وقضاها في بيته مع مراته بشاير وعياله التلاتة. وعدت الايام وخلصت اجازته ورجع مرة تانية على السعودية، وبعدها نزل اخوه احمد هو كمان وقضى اجازته في مصر. وعدت الايام بسرعة ورجع لاخوه كامل مرة تانية في السعودية. بس في الحقيقة بقى هو رجع له بمفاجأة مش متوقعة. احمد فاجئ كامل وقتها انه قرر يقدم استقالته ويصفي حقوقه في الشركة ويرجع مصر ويستقر فيها. ولما كامل سأله عن سبب القرار ده وقتها، قال له انه خلاص تعب من الغربة وما بقاش قادر يستحمل. وفعلا دي كانت مفاجأة كبيرة لكامل. واللي حصل وقتها ان كامل راح رادد المفاجأة دي على احمد، وقال له ان هو كمان بيفكر يرجع مصر لانه تعب من الغربة، وكمان هو عنده مراته وعياله التلاتة في مصر، وده سبب اقوى يخليه يقول كده. واللي حصل وقتها ان هما الاتنين اتفقوا انهم يرجعوا مصر، وفعلا رجعوا. وبعد ما رجعوا قريتهم قرروا انهم يبدأوا في مصر بداية جديدة، وبدأوا هما الاتنين مع بعض يشتغلوا في مجال المقاولات. ولحد هنا كده وكل حاجة كويسة. تعال بقى ندخل في اللي مش كويس. في يوم الخميس الموافق 8/2/2024 بشاير اللي في الصورة دي اتصلت بأحمد اللي هو أخو جوزها كامل، وقالت له في التليفون: الحقني، أخوك في أوضة النوم عمال يصرخ وأنا مش عارفة أعمل إيه.
وفي الوقت ده أحمد كان قاعد مع 2 صحابه، وطبعا ظهر عليه وقتها علامات الصدمة والذهول، وطلب من واحد منهم إنه يوصله بالتوك توك بتاعه للبيت بسرعة. وخلال دقايق كان وصل قدام البيت، وطلب من صاحبه ده اللي هو صاحب التوك توك إنه يستناه قدام البيت وهيطلع له دلوقتي. ولما دخل أحمد جوه ودخل لشقة أخوه كامل اللي في الدور الأول، كان فعلا سامع صوته وهو عمال يصرخ بشكل هستيري. ولما دخل له أوضة النوم جوه، شافه عمال يتلوى على السرير وحاطط إيده على بطنه. وأول ما كامل شافه استغاث بيه بسرعة وقال له الحقني يا أخويا. وكان واضح في عينيه إن في كلام كتير قوي عايز يقوله، بس وقف معايا المشهد ده دلوقتي على كده وتعالى معايا لقدام 5 دقايق بس. بعد 5 دقايق من المشهد ده كان أحمد وبشاير شايلين كامل وطالعين بيه من البيت، وحطوه في التوك توك اللي أحمد كان جاي فيه وواقف مستني، وطلعوا بيه فورا على أقرب مستشفى. لكن للأسف بعد ما الدكاترة هناك في قسم الطوارئ كشفوا عليه، أكدوا إن كامل خلاص الله يرحمه. وبالرغم إن الراجل اتوفى وما نطقش بولا كلمة، لكن فعلا دي كانت هي اللحظة اللي ربنا شاء إن الحقيقة تظهر فيها. الدكتور اللي كان واقف في الطوارئ وقتها لاحظ حاجة غريبة قوي، في حاجة غريبة وتحديدا خط أزرق حوالين رقبة كامل. وأول ما الدكتور لاحظ العلامة دي راح انسحب من قدامهم بهدوء وراح مبلغ الأمن من غير ما أي حد ياخد باله. وتتفاجئ وقتها بشاير وأحمد بعدد من رجال الأمن داخلين عليهم، وقالوا لهم بهدوء تعالوا معانا عشان تجاوبوا لنا على شوية أسئلة. وطبعا بدأوا فورا باستجوابهم هما الاتنين بشكل منفرد، أو يعني كل واحد فيهم لوحده. وهنا ظهرت أول علامة بتأكد شكوكهم. لما تم استجواب أحمد قال إنه اتفاجئ وقتها بمرات أخوه بتتصل بيه وبتقول له إن أخوه تعبان وطلبت منه يجي يشوفه. وقالوا إن جه وقتها ولقيه ماسك بطنه وعمال يتلوى ويصرخ من شدة الوجع، وإنه وقتها خده فورا وجه بيه المستشفى، وبيأكد إنه طلع بيه من البيت وهو كان لسه حي. ولما تم استجواب بشاير قالت إن جوزها كل قطعتين جاتوه وكانوا بيستعدوا إنهم يعملوا علاقة زوجية مع بعض، لكن فجأة لقيت جوزها بيصرخ من شدة الوجع وعمال يتلوى، فاتصلت بأخوها أحمد وقالت إن أحمد خده بسرعة وطلع بيه على المستشفى. لكن قالت في الاستجواب المبدئي ده على نقطة مهمة جدا، وهي إن جوزها توفى قبل ما يتم نقله للمستشفى، وده طبعا عكس كلام أخوه اللي بيأكد إنه كان عايش وقتها. وبما إن في تناقض في الكلام يبقى أكيد في حاجة مش مظبوطة، وأكيد في كلام تاني هم قالوه ومش مظبوط. وكان قرار جهات الأمن وقتها إن يتم تحويل كامل للطب الشرعي، وفعلا ده اللي حصل وقتها. وطلع بعدها تقرير الطب الشرعي اللي كان مكتوب فيه كوارث. التقرير قال إن المجني عليه كان بيحمل كمية سم كبيرة في معدته، لكن ده ما كانش سبب وفاته، وإن سبب وفاته كان هو الخنق. وطبعا بمجرد ما طلع التقرير بالنتيجة الكارثية دي، قامت جهات التحقيق ماسكة بشاير ومحاصرها بكم كبير من الأسئلة والمناقشات لحد ما انهارت في الآخر واعترفت بكل حاجة بالتفصيل. وقالت إن الحكاية كلها بدأت من وقت ما جوزها كامل وأخوها أحمد كانوا في السعودية، وإن في الوقت ده كانت بتتصل بجوزها عشان تطمن عليه، ولما ما كانش بيرد عليها كانت بتتصل بأخوها أحمد عشان يطمنها على جوزها. ومن خلال المكالمات دي بقى حصل بين بشاير وأحمد اللي ما كانش على بال أي حد. بشاير وأحمد بدأ يحصل بينهم كلام واستلطاف وهزار في المكالمات دي، وفجأة لقيت بشاير نفسها بتنجذب لأخو جوزها وبقت معجبة جدا بيه، وبدأت وقتها إنها تكلمه كتير وبشكل متكرر، وللأسف هو استجاب ليها. واستمر الوضع ده بينهم حوالي 5 شهور، وطبعا علاقتهم كانت بتتطور كل يوم أكتر من اليوم اللي قبله. وقالت إن بعد ال5 شهور دول جه الميعاد اللي المفروض إن جوزها كامل وأخوه كانوا هينزلوا مصر أجازة. ووقتها أحمد قال لأخوه اللي هو جوزها كامل إنه مش هيعرف ينزل، وإن في عنده أشغال في السعودية لازم يعملها الأول. وطبعا دي كانت حجة كدابة عشان كامل ينزل لوحده وبعدها يرجع وأحمد ينزل لوحده، وطبعا هو عايش في نفس البيت فهيخللوا الجو خالص مع مرات أخوه اللي هي بشاير. وهو ده اللي حصل وقتها فعلا، وبالاتفاق مع بشاير اللي استقبلت أخو جوزها وقتها أحسن ما استقبلت جوزها نفسه، وبدأت تتودد له بقى ولبست له لبس مكشوف لحد ما أغوته، وفقد السيطرة على نفسه خالص ودخل معاها في علاقة كاملة استمرت طول مدة أجازته في مصر. والموضوع ده نتج عنه إنه اتعلق بيها جدا وما بقاش قادر يسيبها، وعشان كده هو قرر لما يرجع السعودية يقدم استقالته ويرجع لها مصر مرة تانية. وطبعا وقتها هو بلغ أخوه زي ما عرفنا، واتفاجئ إن أخوه وقتها عمل نفس الكلام ورجع معاه مصر. وأكيد هو كان شايف وقتها إن أخوه كده بوظ له خطته القذرة والخيانة اللي هو كان مخطط لها. ولما رجعوا قريتهم اشتغلوا في مجال المقاولات مع بعض زي ما عرفنا، بس ده برضه ما منعش أحمد إنه يخون أخوه مع مراته.
ويقدر انه يسرق شوية وقت يروح لها فيه ويعمل معاها اللي بيعمله من غير ما اخوه ما يعرف. ومع الوقت بشاير ادمنت العلاقة المحرمة بتاعتها مع اخو جوزها وكرهت جوزها جدا، لدرجة انها بقت بتنفر منه وبتبعد عنه كل ما يطلبها. والوضع اتطور لدرجة ان كامل بدأ يحس ان في حاجة مش طبيعية في مراته وبدأ انه يشك فيها. وحتى بشاير لاحظت انه فعلا بدأ يشك فيها، ونتج عن ده ان في واحدة من الليالي الحمراء بينها وبين اخوه قالت له ان كامل بدأ يشك فيها لانها مش بتديله حقوقه الشرعية، وانها مش قادرة تديها له لانها بتحبه هو بس، وخايفة ان علاقتهم تتكشف. وفي اللحظة دي بدأ احمد يفكر هيعمل ايه، وشاف وقتها انه مش هيقدر يستغنى عن بشاير، ولو اخوه اللي هيبعدها عنه يبقى لازم يخلص منه قبل ما ده يحصل. بشاير قالت في اعترافاتها كمان ان احمد فكر انه يخليها تتطلق من جوزها ويتجوزها بعده، لكن بعد ما فكر في ده لقى ان الموضوع ده هيتسبب له في مشاكل كبيرة مع اخوه ومش هيعدي بالساهل، فشاف ان الحل الاسهل هو انه يخلص عليه خالص ويخلله الجو مع مراته. وطبعا محدش هيشك فيهم لانهم عايشين في نفس البيت. وبدأ احمد وبشاير يحطوا الخطة القذرة مع بعض، وكان دور بشاير انها تتودد لجوزها وتقرب منه وتجيب له قطعتين جاتوه، وكان دور احمد انه يشتري سم ويحطه في الجاتوه ده، وبعدها تقوم بشاير مأكلة كامل الجاتوه ده بايديها. وراحت وقتها بشاير فعلا لمحل حلويات هناك واشترت منه 3 قطع جاتوه ب 22 جنيه تقريبا، واحمد جاب السم وفرغه كله في الجاتوه ده. وبعدها راحت بشاير واخدة الجاتوه وحطته في واحد من الادراج وقفلت عليه كويس، وده لانها كانت خايفة ان حد من الولاد يشوفه وياكل منه. والمرعب كمان ان بشاير قالت ان حتى في الوقت ده هي عملت علاقة مع احمد اخو جوزها قبل ما يسيبها ويمشي عشان تبدأ تنفذ الخطة اول ما كامل يجي. وبصراحة انا ما شفتش دناءة اكتر من كده. وبعد ساعات قليلة جوزها كامل جه بعد ما خلص شغل، والراجل دخل اوضة النوم عشان يغير هدومه، وهي وقتها قعدت تتدلع عليه وتقول له قد ايه هي مشتاقه له. وراحت جايبه الجاتوه من الدرج وبدأت انها تأكله منه بايديها، وقالت له بعدها انها رايحه الحمام بسرعه وهترجع له دلوقتي. وخرجت وقتها من الأوضة فعلا، لكن ما راحتش الحمام. هي راحت وقتها لأوضة ولادها اللي كانوا نايمين وقفلت على نفسها المفتاح من جوه. وفي اللحظة دي بدأ جوزها كامل يحس بوجع صعب جدا في بطنه، لدرجة انه بدأ يصرخ ويستنجد من شدة الألم اللي كان حاسس بيه. ومن شدة صوت الراجل بشاير خافت ان صوته يوصل لحد من الجيران ويجيلهم وقتها، وطبعا لو ده حصل هياخدوا المستشفى والخطة كلها هتتكشف. راحت وقتها ماسكة الموبايل وكلمت أحمد وقالت له الحقني، اخوك في اوضه النوم عمال يصرخ ومش عارفه اعمل ايه. وطبعا هي ما كانش قصدها تعمل ايه بمعنى تساعده ازاي، هي تقصد اكتم صوته ازاي عشان ما يوصلش للناس ونتكشف. ووقتها زي ما قلت لك كان احمد اخو جوزها قاعد مع 2 صحابه، وطلب من واحد منهم يوصله بالتوك توك بتاعه، وده اللي حصل وقتها. ولما دخل لاخوه لقيه عمال يتلوع على السرير من الوجع، واول ما شافه قال له الحقني يا اخويا. وهنا حصلت اخر صدمة في حياة كامل اللي فهم كل حاجة متأخر جدا. كامل وقتها اتفاجئ باخوه بيقلع اللاسة او الشال اللي لفه حوالين رقبته، وراح لفه حوالين رقبته هو وبدأ انه يشده بكل قوته. وكمان ده حصل بمساعدة من مراته وام عياله اللي هي بشاير. وكان المشهد الصعب ده هو اخر حاجة شافها كامل في الدنيا. وطبعا بعدها خدوه على المستشفى وحصل اللي عرفناه. وزي ما قلت لك دي كلها كانت اعترافات بشاير. وبعدها قامت جهات التحقيق ماسكه احمد هو كمان وعصروه في التحقيقات وطلعوا منه نفس الاعترافات بالظبط. وزود كمان انه كان جايب اخوه للمستشفى عشان يطلع له تصريح دفن بسهوله، وان الخطه بتاعتهم اصلا كانت انهم يستخدموا السم بس، بحيث ان حتى لو تم اكتشاف ان سبب وفاته تسمم غذائي يبقى برضه بعيد عنهم ومفيش اي اصابات ظاهريه عليه. لكن التعديل اللي حصل واللي ما كانوش مخططين له لما اضطروا انهم يخنقوه ده هو اللي بوظ كل اللي خططوا له. وقال برضه انه ما توقعش ان الموضوع يتكشف بسبب العلامه الزرقاء البسيطه اللي الشال بتاعه سابها على رقبه اخوه. وطبعا كده خلاص القضية اتحلت بالكامل. وقامت وقتها جهات التحقيق واخدة الجناة لمسرح الجريمة وقعدوا تمثيلها زي ما عملوها بالظبط. وبعدها تم تحويلهم للمحاكمة الجنائية العاجلة، وبدأت محاكمتهم في محكمة جنايات الجيزة يوم الحد 2/6/2024. وتم وقتها تأجيل المحاكمة لجلسة يوم الثلاث الموافق 9/7/2024. وفي الجلسة دي برضو تم تأجيل القضية مرة تانية لجلسة الدور الثاني من شهر 9 سنة 2024، وده عشان يتم مناقشة الطبيب الشرعي وشهود الإثبات. وعدت الأيام بعدها وتم يوم 3/9/2024 تأجيل القضية لجلسة اليوم الثالث من شهر أكتوبر يعني 3/10/2024. وتم بعدها إحالة القضية مرة تانية لجلسة شهر 12 سنة 2024، ودي كانت هي جلسة النطق بالحكم. وانعقدت وقتها الجلسة بالظبط يوم 4/12/2024 في محكمة جنايات جنوب الجيزة. وتم في الجلسة دي الحكم على بشاير وعشيقها أحمد بإجماع الآراء
بالإعدام بعد ما أبدى المفتي موافقته على الحكم. والغريب إن بعد الحكم ده بشاير وأحمد قدموا استئناف عليه على أساس إنهم ما يستاهلوش الحكم ده يعني وممكن يتخفف. وتم عرض الاستئناف على الدايرة السابعة من مستأنف جنايات الجيزة يوم الاثنين 5/5/2025، وقررت وقتها المحكمة تأجيل نظر الاستئناف ده لليوم اللي بعده اللي هو يوم الثلاث 6/5/2025. واللي تم في الجلسة دي إن المحكمة قررت تحويل أوراقهم مرة تانية للمفتي لإبداء الرأي الشرعي في إقدامهم. يعني المحكمة أكدت على الحكم ده مرة تانية وحددت جلسة يوم 1/6/2025 لورود رأي المفتي، وبكده يتقفل ملف القضية. في حكمة بتقول حرص ولا تخون، وللأسف الحكمة دي كامل ما خدش بيها، وكانت النتيجة إنه وقع ضحية لمؤامرة خيانة بشعة بشكل مش طبيعي. أتمنى يا جماعة إننا نفهم إن الحرص واجب، وإننا نستوعب كويس إن مفيش أي حد مهما كان كبير أو معصوم من الفتنة، فبلاش نوصل نفسنا للنقطة دي عشان ما نندمش في وقت لا ينفع فيه الندم. واتمنى منك لو وصلت لهنا ضروري تدعي الكامل في التعليقات بالرحمة وإن ربنا يتولى أولاده، وما تنساش اللايك بتاعك لو استفدت من حلقة النهاردة وحابب إنها توصل لغيرك. كان معاكم إسلام الجندي في سندوتشات رعب، ومع السلامة.